السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكملوا على الشرح ديال الالكترونيك انالوجيك اس ام بي اس 5. غادي نشوفوا لي ترانزستور بيبولار و لي ترانزستور اي في دو شومب. غادي نشوفوا لي تيب ديالهم في لا ريجيم ستاتيك اي لا ريجيم ديناميك. اولا وقبل كل شيء خاصنا نعرفوا شنو هو ان ترانزستور. واخا حنا ديجا شفناه في الالكترونيك دو باز، نديروا ليه واحد الرابيل. ان ترانزستور est un composant actif qui fait partie de la famille des semi-conducteurs à trois électrodes actifs, يعني بحال les interrupteurs ouverts ou la fermés, stabilisateurs de tension. كما قلنا هاد لي ترانزستور ما هو الا هو يعني واحد الكومبوزون اكتيف كينتمي لينا للعائله ديال شبه الموصلات اللي عندها 3 الكترود. من اجل الدراسه ديال الفونكسيونمون ديال هاد لي ترانزستور اون ديستينغ دو ريجيم ستاتيك ولا ريجيم ديناميك. بالنسبه للريجيم ستاتيك كيكونوا فيه لي غروندور اي و في نو فاري با en fonction des temps, et la système électronique est alimenté à l'entrée par une tension continue. يعني واضحة الإخوان. وبالنسبة للريجيم ديناميك لو سيستيم إلكترونيك est alimenté à l'entrée par un tension alternatif. يعني الأول كيتغذى لينا بواحد لونطري كونتيني، والثاني واحد لونطري يعني دو تونسيون التيرناتيف، يعني في فاريون en fonction de temps. غادي نشوفوا دابا لي ترانزستور بيبولار. عندنا في لي تيب ديال الريجيم ستاتيك اون ديستينغ دو تيب ديال لي ترانزستور بيبولار اللي هما الام بي ان و البي ان بي. هاد الام بي ان يعني كنشوفوا فيها ان ماشي نشوفوا هيا هنا باش يكون داكشي واضح اكثر. عندنا الام بي ان، عندنا الكورون كيجي من اي كوليكتور وكيخرج من ايميتور، وعندنا العكس ديالها اللي هو البي ان بي كيجي من الايميتور وكيخرج لنا من الكوليكتور. يعني هنا مثلا عندنا هاد لا ترانزستور، يعني هذا الشكل تقريبي. عندنا هنا الإيميتور، هنا لا باز، وهنا لا كوليكتور. باش نفهمو مزيان هاد لي ترانزستور ان بي ان بي و بي ان بي، ان بي ان و بي ان بي عفوا، غادي نشوفو واحد المثال. عندنا هنا واحد لا ترانزستور، وعندنا هنا لا باز، عندنا هنايا الكوليكتور وهنا الإيميتور، هنا عندنا واحد اللومب، وهنا عندنا واحد الحجرة ولا باتري صغيرة ديال 9 فولت ولا 12 فولت. هنا لا كوليكتور يعني كنقيسوه مع بليس، وهنا الموا كنجيبوها لهنا لهاد البولة، وهنايا الكوليكتور كيجيب لينا هاد الكورون من هنايا وكيخرجوا لينا من الإيميتور وكيدوزوا لنا البولة. ولكن اشنو الدور ديال لاباز ديال هنا دابا؟ يعني الا عطينا لاباز واحد الشحنه اللي هي زيرو ما غاديش يدوز لينا هاد لو كورون. الا عطيناه واحد الشحنه موجبه اللي هي 0.7 ما غاديش، يعني غادي يدوز واحد شويه ديال لي كورون. قد ما زدنا قد ما غادي يدوز الكورون من هنايا، وهاد البوله غادي تشعل مزيان بحال الشكل ديال الروبيني. يعني قد ما كطلع لاصاص شويه كيخرج الماء، كطلع لاصاص مزيان الماء يعني كيخرج اكثر. بحال ما هكا يعني لي ترانزستور بيبولار. غنشوفو دابا لا غولاسيون اونتر لي كورون ديال لي ترانزستور. عندنا نفس لي غولاسيون بيناتهم، اي سي ايكال بيتا اي بي، هادي معروفة تيل كو بي هو لو ان شي قرينا في الاسكا. وعندنا يعني الإيميتور ايكالا الكوليكتور بليس الكورون دو باز. تيل كو عندنا هاد اي سي راه شفناه هي بيتا اي بي بليس اي بي، يعني يعني اي او ايكالا بيتا بليس ان فوا اي بي. هنا غادي نشوفو لا ريجيم دو فونكسيونمون دو ترانزستور. عندنا دو ريجيم دو فونكسيونمون. عندنا ريجيم لينيير، يعني إيسي فاري لينييرمون افيك، يعني غتولي عندنا هنا إيسي إيكال بيتا إي بي. و ريجيم نون لينيير سيتادير لو ترانزستور إيكيفالون، يعني كي إيكيفالون ليا واحد لانتيريبتور اوفيرت ولا فيرمي، و يعني لو ترانزستور راه يا إما بلوكي ولا ساتيري.
إن شاء الله من هنا يعني في الفيديوهات القادمين غادي نزيدو نافونسيو في هادشي، وغادي نشرحوه إن شاء الله أكتر. وغادي نشوفو فيه تمارين، ونخليكم الإخوان والسلام عليكم.